مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء العربية المميزة والرقيقة والخفيفة في النطق، والتي تحمل في ثناياها معاني الطيبة والحسن. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم أديبة. أديبة اسم علم مؤنث من أصل عربي، والبعض يسمون به مخففا ديبة، مذكرها أديب، وهو على صيغة المفرد جمع أدباء وأديبات، وقد جاء على صيغة اسم الفاعل على وزن فعيل، من الفعل أدب يأدب أدبا، فهو أديب وهي أديبة. يقال أدب الفتى، أي صلحت عاداته وحسنت أخلاقه، والأديبة هي المهذبة الخلوقة، الآخذة بمحاسن الأخلاق، الكاتبة المثقفة، والحاذقة بفنون الأدب وتبدع في مجالاته. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة لبقة ومهذبة في كلامها، وجميلة في شخصيتها وفي تصرفاتها، محبة للإطلاع والمعرفة وشغوفة بالعلم، صريحة وواضحة في تعاملها مع الآخرين، ولا تحب التلاعب بمشاعر الناس، صاحبة أدب وأخلاق، تحسن معاملة الصغير قبل الكبير، تتحمل المسؤولية بشكل كبير، ومستعدة للتضحية في سبيل من تحب، لا تميل لذوي التفكير السطحي، ولا تحب التعامل بسطحية. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم أديبة؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.